السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ألتقي بكم مجددا في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا من خلاله بحول الله تصحيح بعض التكاملات اللي كتحتوي على الدوال المثلثية اللي سبق لي حطيتهم في الصفحة عندي. إذا على بركة الله وصلنا للتكامل رقم 11 اللي هو كالتالي: تكامل من صفر بي سينوس 2 إكس بو 1 زائد سينوس مربع إكس دي إكس. إذا كيف ما كتلاحظوا التكامل عندي هنا جوج دالتين، عندي إكس بو 1 زائد سينوس مربع إكس مضروبة في سينوس 2 إكس. إذا بالتالي غادي نستعمل القاعدة التالية. أشنو هي؟ نذكروا بالمشتقة ديال إكس بو إي. عندي إكس بو إي، بغيت البريم ديال هادي، اش كنديرو؟ كنديرو البريم ديال إي هاد الدالة في إكس بو إي. إذا البريم ديال إكس بو 1 زائد سينوس مربع إكس، البريم ديال هادي اش غتساوي؟ هو البريم ديال 1 زائد سينوس مربع إكس في إكس بو 1 زائد سينوس مربع إكس. إذا البريم ديال 1 هو صفر، البريم ديال سينوس مربع إكس غندير هنا 2 في سينوس إكس 2 ناقص 1، إذا غتبقى سينوس إكس في البريم ديال سينوس إكس اللي هو كوس. إذا غتولي 2 سينوس كوس إكس في إكس بو 1 زائد سينوس مربع إكس. إذا هذه كاملة شنو هي؟ هي المشتقة ديال من؟ ديال هاد الدالة اللي هي الأصلية. إذا هذه هي المشتقة وهذه هي الأصلية ديالها. إذا أشنو خاصني دابا ندير في هذا التكامل؟ هو أنني خاصني عندها إكس بو 1 زائد سينوس مربع 2 إكس. هاد سينوس 2 إكس خاصني نكتبها على هاد الشكل باش تولي عندي البريم ديال يو في إكس بو إي، وبالتالي الأصلية ديال هذه شنو هي إكس بو إي. يعني من غنكتبها على شكل كتابة تكون الأصلية هي هذه. فون. إذا الإشكال فين عندي؟ عندي هنايا ما عنديش 2 سينوس إكس، هنا عندي سينوس 2 إكس، ولكن سينوس 2 إكس اشنو هي؟ راه هي 2 سينوس كوس إكس. سبق لنا شفنا في الأولى بكالوريا العلاقات ديال صيغ التحويل في الدرس ديال الحساب المثلثي. اللي ما بانش ليه احنا نبينوها سينوس 2 إكس اشنو هي؟ هي سينوس 2 إكس كنكتبوها هي إكس زائد إكس. فهم؟ إذا دابا هذه شنو هي؟ هذه هي أ وهذه هي بي. بحال عندي سينوس أ زائد بي. سينوس أ زائد بي قلنا السينوس هو حل عنصر مساوي، ما عندوش مشكل كيدخل معاه كيكون معاه كوس، ما عندوش معاه مشكل، غتعود سينوس أ في الكوس بي، الإشارة ما كتبدلش، زائد الكوس ديال أ سينوس بي اللي هي غنلقاوها دابا في النهاية. غنديرو سينوس أ هي إكس في الكوس ديال بي اللي هي إكس زائد الكوس ديال أ اللي هو إكس في سينوس ديال بي اللي هو إكس سينوس إكس، وفي الآخر كنلقاوها هي 2 سينوس إكس كوس إكس. مفهوم؟ إذا دابا هنايا ممكن نديرها مباشرة، يعني هذه راه هي البريم ديال يعني 1 زائد سينوس مربع إكس، ولكن حنا غادي نبينوها سينوس 2 إكس اشنو هي؟ هي إذا غندير التكامل من صفر بي سينوس 2 إكس هي 2 سينوس إكس كوس إكس في إكس بو 1 زائد سينوس مربع إكس دي إكس. إذا التكامل من صفر بي هذه قلنا شنو هي البريم ديال 1 زائد سينوس مربع إكس
في إكس بو واحد زائد سينوس مربع إكس دي إكس تساوي. إذا ولات عندي دابا عندي إكس بو إي وعندي بريم ديال إي. إذا الدالة الأصلية شنو هي إكس بو إي. إذا الدالة الأصلية ديال هادي هي إكس بو واحد زائد سينوس مربع إكس من صفر إي. تطبيق عادي التعويض غندير هي إكس بو واحد زائد سينوس مربع ديال بي ناقص إكس بو واحد زائد سينوس ديال مربع صفر. سينوس ديال بي عندي دائرة مثلثية، بالتالي سينوس ديال بي ها هي سينوس ديال بي كنديرها الإسقاط على محور الأراتيب اللي هو كيمثل ليا السينوس. إذا السينوس ديال بي هو صفر. إذا غتعود عندي سينوس مربع يبقى هو صفر. واحد زائد صفر هي واحد. أس واحد ولا إكس بو أس واحد غتبقى هي أو ناقص سينوس ديال صفر. سينوس ديال صفر فين هو صفر؟ ها هو صفر. إذا سينوس ديال صفر راه هو صفر. إذا سينوس مربع صفر غيبقى هو صفر زائد واحد. إذا إكس بو أس واحد غتبقى هي أو اللي هي صفر. إذا هكا كنكون حسبت التكامل ديالي هذا رقم 11. ندوزو التكامل الآخر. دابا رقم 12 اللي هو كالتالي. التكامل ناخدو بي على 4 بي على 2 كوس إكس زائد سينوس إكس، وفي الوسط غنديرو سينوس إكس ناقص كوس إكس دي إكس. إذا كما كتلاحظوا هنايا عندي دالة هي مكتوبة على شكل خارج. دونك غنمشي للمقام غندير البريم ديال كوس إكس زائد سينوس إكس. شنو هو البريم ديال كوس إكس؟ البريم ديال كوس إكس هو ناقص سينوس إكس ناقص سينوس إكس. البريم ديال سينوس إكس هو كوس إكس زائد كوس إكس اللي هي كوس إكس ناقص سينوس إكس. ولكن هنا انتبه، هنا عندي سينوس إكس ناقص كوس إكس. إذا هذه خصني نرجعها كوس إكس ناقص سينوس إكس. باش نرجع خصني إما يعني غادي نخرج ندير على هذا الشكل نعمل ناقص. عندي سينوس إكس ناقص كوس إكس نكتب هي ناقص كوس إكس زائد سينوس إكس اللي هي ناقص نعمل ناقص عامل كوس إكس ناقص سينوس إكس. إذا غتولي عندي ناقص على برا. أنا غنديرها مباشرة نخرج على برا هنايا. تكامل من بي على 4 بي على 2 هنا غتولي عندي قلنا كوس إكس ناقص سينوس إكس على كوس إكس زائد سينوس إكس دي إكس تساوي ناقص تكامل من بي على 4 بي على 2 هاد كوس إكس ناقص سينوس إكس. شكون هي البريم ديال كوس إكس زائد سينوس إكس. إذا بريم ديال كوس إكس زائد سينوس إكس هي على كوس إكس زائد سينوس إكس دي إكس. إذا دابا غندوز للدالة الأصلية اللي هي كالتالي. أنا دابا ما كنذكرش بالقواعد لأن هادشي شرحتو في الأول بالتفصيل. الأصل خاص نكونو استوعبنا هاد القواعد إلى آخره. إذا غندير ناقص منساهاش نفتح المعطوفة ديالي. إذا الأصلية ديال هادي هي إلين ديال كوس إكس زائد سينوس إكس من بي على 4 بي على 2. هنا من المفروض كان خاصني ندير القيمة المطلقة ولكن كوس إكس زائد سينوس إكس لأنها موجب
ماشي مشكل، غادي نحيدو القيمة المطلقة. ولكن إلا ما كنتش متأكد من الإشارة خصني نخلي القيمة المطلقة، لأن بعض المرات غير يقدر يخرج ليا داخل ما بداخل القيمة المطلقة من غادي نعوض يخرج ليا على السالب، إذا خاص ضروري نخلي القيمة المطلقة. ولكن إلا كنت متأكد من الإشارة يعني الدليل كتكون داخل الآلة الموجبة ماشي مشكل. إذا هنا ندير التعويض. إذا هنا ما ننساش ناقص، ها هي نفتح قوس لأن عندي ناقص على برا، ندير ln كوس ديال بي على جوج زائد سينوس بي على جوج ناقص ln كوس ديال بي على 4 زائد سينوس بي على 4 نصب القوس ديالي يساوي ناقص الكوس ديال بي على جوج. الكوس ديال بي على جوج الدائرة المثلثية كالتالي، بي على جوج كاينة هنا. الكوس ديال بي على جوج شحال؟ هو صفر. إذا هذا هو محور الأفاصيل اللي كيمثل لي الكوس. دونك الكوس بي على جوج غندير إسقاطنا هو صفر. إذا هنا الآلان، إذا هنا غيكون عندي صفر زائد سينوس ديال بي على جوج. سينوس ديال بي على جوج هذا هو محور ديال الأراجل اللي كيمثل لي السينوس. سينوس ديال بي على جوج هنا راه هو واحد. إذا صفر زائد واحد غتعطيني هي واحد. إذا هنا غتطلع لي إلين ديال إلين واحد ناقص إلين كوس ديال بي على 4 راه معروف جذر جوج على جوج. إذا غتطلع لينا جذر 2 على 2 زائد سينوس بي على 4 هو راه جذر 2 على 2 يساوي ناقص إلين ديال واحد راه هو صفر، غتبقى عندي ناقص مع ناقص هي زائد. إذا نتخلص من الإشارة تبقى عندي هنا إلين ديال جذر 2 زائد جذر 2 هي 2 جذر 2 على 2 تساوي اختزل 2 مع 2 هي إلين ديال جذر 2. إلين ديال جذر 2 اشنا هو؟ هو 2 أس 1 على 2 يساوي هاد وحدة اللي كنجيبها هنا غتعطي هي 1 على 2 إلين ديال ندوزو للتكامل الآخر من ناخدو صفر بي على 4 ديال طونجونت مربع إكس دي إكس. إذا هنايا هاد التكامل هذا ممكن نخدمو بطريقتين. الطريقة الأولى اش كنعرفو على طونجونت؟ طونجونت إكس اش كيساوي؟ هو سينوس إكس على كوس إكس. إذا اش غندير؟ تكامل من صفر بي على 4. إذا طونجونت مربع اش يولي؟ طونجونت مربع إكس هو سينوس مربع إكس على كوس مربع إكس. إذا غندير هنا سينوس مربع إكس على كوس مربع إكس دي إكس تساوي. عندنا واحد العلاقة شفناها من يعني راه من التاسعة الإعدادي، كوس مربع إكس زائد سينوس مربع إكس كيساوي واحد. ها سينوس مربع إكس اش غتساوي؟ هي واحد ناقص كوس مربع إكس. إذا هنا غنعوض غندير تكامل من صفر إلى 4 سينوس مربع إكس غنكتبها هي واحد ناقص كوس مربع إكس على كوس مربع إكس دي إكس اللي غندير تكامل من صفر إلى 4. غنفرق هنا المقام غتولي عندي هي واحد على كوس مربع إكس غتولي عندي هنا دي إكس ناقص كوس مربع إكس على كوس مربع إكس هو عندنا ناقص تكامل من صفر بي على 4 ديال دي إكس. يساوي الأصلية ديال هادي اشنا هي؟ راه ملي كنقول لك طونجونس
إكس. البريم ديال هادي شناهي؟ هي واحد زائد طونجونت مربع إكس، أو لا كتساوي هادي كتساوي حتى واحد على كوس مربع إكس. إما هادي بريم ديال طونجونت إكس، إما هادي أو هادي. دونك الأصلية ديال واحد على كوس مربع إكس هي طونجونت إكس. إذا غندير طونجونت إكس من صفر إلى 4 ناقص هذه تكامل من صفر إلى 4 دي إكس. دي إكس درنا هنا بحال عندي واحد، غير ما كنكتبوش حيت واحد عنصر محايد بالنسبة للجدال، يعني بالنسبة للضرب ما كنعطيوش شي قيمة وشي اعتبار. هذاك الشيء علاش ما كنكتبوش حنا بالجدال، ولكن هو راه كاين. إذا الأصلية ديال يعني واحد عدد حقيقي، يعني الأصلية ديال أي عدد حقيقي كنضربو أي عدد حقيقي بغينا الدالة الأصلية كنضربو في إكس. إذا غنفتح المعطوف ديالو ندير لنا إكس من صفر إلى 4 يساوي. إذا هنا التعويض عندي طونجونت ديال بي على 4 ناقص طونجونت ديال صفر ناقص بي على 4 ناقص صفر يساوي طونجونت ديال بي على 4 هو واحد ناقص طونجونت ديال صفر هو صفر ناقص بي على 4 ناقص صفر هي بي على 4. إذا غتبقى عندي واحد ناقص بي على 4. إذا هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية، الطريقة الأولى هو أننا هذه لاحظوا هنا شنو درنا، يعني وصلنا لواحد على كوس مربع إكس. الطريقة الثانية خاصني نكتب هذه على هذا الشكل هذا. إذا غنجي من هنايا اش غندير هنا؟ عندي طونجونت مربع إكس، خاصني نوصل لواحد زائد طونجونت مربع إكس. بمعنى اشنو خاصني ندير؟ خاصني نزيد واحد ونقص واحد، يعني غندير هنا واحد زائد طونجونت مربع إكس ونعاود نقص واحد. مفهوم؟ غادي نديرها بين قوسين. إذا كتولي عندي هنا تكامل من صفر إلى 4 ديال واحد زائد طونجونت مربع إكس ناقص تكامل من صفر إلى 4 ديال دي إكس ولا واحد دي إكس، واحد دي إكس. إذا كنجي لهنايا وتنكمل. الأصلية ديال واحد زائد طونجونت مربع إكس هي طونجونت إكس، ها هي، والأصلية ديال واحد هي إكس. إذا هذه الطريقة الثانية. وبهذا نكون قد انتهينا من هذه الفقرة. نلتقي في فيديو آخر بحول الله. قبل ما نودعكم حاولوا يعني تشاركوا معنا الفيديو. كان عندكم شي اقتراح ولا عندكم شي ملاحظة ولا شي يعني تعقيب، مرحبا وألف مرحبا. نلتقي في فيديو آخر بحول الله. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.